عدد من الهاشتاجات التضامنية أبرزها غزة تحت القصف. غزة تحت القصف يغرد فيه أكثر من 350 ألف مغرد في هذه اللحظة تحديدا، والهاشتاج الثالث عالميا على مستوى يعني العالم فيما يتعلق بترندنج، أو هو داعم بالتأكيد للقضية الفلسطينية. لكن على الجانب الآخر كان هناك هاشتاج آخر اسمه أغلقوا معبر رفح، هو هاشتاج يطالب بغلق معبر رفح. تقول فيه أمينة ثروت: المفروض نغلق معبر رفح مرة أخرى إلى أن نعرف مصير الأربع ضباط المختطفين ومن قتل ال 16 جندي رمضان اللي فات، تحية لأبطالنا الذين أغلقوا المعبر. هذه هي رسالتها. لكن خلينا نذهب سريعا إلى صفحتنا وتعليق متابعينا على فيسبوك، والذين نبدأهم مع أم عمار التي تقول: اليهود هم اللي وقفوا مع الانقلابيين وأثروا على الرأي العالمي بتجاهل مذابح الانقلابيين والاعتراف بهم على حد تعبيرها. غير المصالح الاقتصادية المشتركة بين اليهود والانقلابيين لازم طبعا يردوا لهم الجميل ويقفوا جنبهم في مذابحهم، تبادل مذابح يعني من وجهة نظرها. حمدي عبد القادر يقول: تعليق نقول ايه بس، اللهم انك تسمع وترى فأرنا عظيم قدرتك يا رب العالمين. تعليق آخر على صفحتنا على فيسبوك: أوقفوا العدوان على غزة وإلا ستجدون غضبة شعب وقيادة. التدوينة الأخيرة معنا من فيسبوك هي مع إسلام رشدي الذي يقول: المشكلة مش غزة، غزة منصورة بإذن الله، المشكلة لو إسرائيل دخلت مصر، اللي هيقاوم هيبقى إرهابي وقت ذلك. خلينا نذهب سريعا أيضا إلى تويتر وتعليقات متابعينا. عودة البلوى، هذا الحساب اسمه عودة البلوى، يقول: الموقف المصري موقف متخاذل ومتواطئ مع الصهاينة، وبالنسبة للسيسي ومن حوله لا يرون في إسرائيل عدوا، بل العدو في نظرهم حماس. كل ذلك نكاية في جماعة الإخوان حتى ولو كان على حساب مصر وأمنها القومي. التدوينة التالية من بيكس أحمد يقول: الإعلام المصري على مدار سنتين يعمل على شيطنة غزة وحماس ويبث الكراهية في قلب الشعب المصري تجاه الفلسطينيين، ولا أعلم من هو المستفيد بهذا سوى الكيان الصهيوني، ودعاء في النهاية لك الله يا غزة. إليك أحمد. شكرا جزيلا عمرو. مشاهدينا